تعتبر سخانات الماء الكهربائية من بين المنافسين ديال السخانات اللي تخدم بالغاز. هاد السخان تيخدم بطريقه سهله وسريعه بزاف، حيت توصل درجه الحراره ديالو 60 دوغري في غضون 10 ثواني. يعني تيسهل على اي واحد بغى الماء سخون بالزربه ينفو يحل الروبيني يتخرج عنده ما بين 20 حتى 60 درجه. وهذا من المميزات الجميله اللي تتميز بها هذا السخان اللي جبنا لكم اليوم. اذا هذا السخان هذا مصنوع من البلاستيك ABS اللي تيقاوم درجه الحراره المرتفعه. يعني الا كانت شي درجه قويه اللي بحال اللي قلنا 60 دوغري ما تيتهرش، حيت كاين واحد النوع البلاستيك اللي يقدر يتشق. هذا الABS هو عازل للكهرباء. يعني كاين بعض الناس تيقول لك انا اش بغيت ندير بالسخان ديال الضوء، يقدر مثلا يتسرب لي الضوء في الماء. اذا هذا محمي محمي محمي. وتنزيد ناكد عليها، جربناه كبينا عليه الماء لقينا بان فيه واحد لا طونشيتي كبيره بزاف. اذا ما تخافوش منه. وهذا السخان كذلك من المميزات ديالو انه تيوفر لك 60% من الطاقه الكهربائيه. كما قلنا على هذا السخان فيه بزاف ديال الاشكال والانواع. كاين واحد النوع اللي تيركب سور طابل، يعني يركب لك في لافابو، وكاين واحد النوع اللي تيركب مباشره في الحيط، يعني بحال الميلونجور. والزوين في هذا الروبيني انه تيخدم غير بجعبات الماء، يعني تقدر تستغنى انت على الانستالاسيون ديال البارد وسخون اللي معتاده في الديور. الان صبحات الانستالاسيون تخدم بجعبه واحده، يعني ان فوا دوز الماء بارد اللافابو الكوزينه الدوش كافي انه يكونوا عندك 3 ديال الروبينيات بحال هذا. ما عليك الا تركب بريز حداه يكون ايطونش، وبالتالي غادي يخدم معك هاد الشوفو باقصى درجه ديالو. كما قلنا هو يوفر لك درجه الحراره ل 60 دوغري في 10 ثواني. اذا الا قارناه مع الشوفو ديال الضو اللي فيه خزان تقدر الا بيسخن لك مثلا غير 30 لتر خاصو واحد نص ساعه، او لا مثلا الا استهلكتي انت هذيك 30 لتر تقدر يجي واحد اخر من موراك وبيدوش ما يقدرش يدوش. اذا هذا السخان هذا الا ركبتيه كون على يقين بانه غادي تلقى الفرق ما بينه وما بين السخان اللي فيه خزان. والجميل في هذا السخان يقدر يشعل ولو البريسيون واصله ل 0.04 بار. اذا هذا يقدر يخدم في عوض شوفو ديال الغاز. يعني الا ركبتي هذا في المنزل ديالك بريسيون ضعيفه كون على يقين انه يوفر لك الماء طيب. وهذا السخان هذا تيخدم ب 220 فولت و10 امبير بحال السخانات اللي عندهم خزان.